تشعل شي النهر الفرات ونهر دجله. طولك حلو ربال 12 عله وشايل نهر الفرات ونهر دجله. يلا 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 او اقعد على الدرب واذكر وليفي وبحجة السكران وامشي على كيفي. ابو عذاري مؤسسة ابراهيم المولى اسم عنوان. ها او اقعد على الدربين واذكر وليفي وبحجة الحلمان وامشي على كيفي. اكيد استديو الغدير للتصوير المرئي والفوتوغراف بعدسة المصور الاخ العزيز ابراهيم يا حبيبي والعيون احمد الغدير وعلى الراس. يعني هاي احلى تحية وسلام من ابو سلطان خاص مصورنا ابراهيم الذهب، احلى واجمل تحية لعيون خالد ابو وسام، محمود ابو كرم، لعيون محمود ابو كرم، خالد ابو وسام، محمود ابو كرم، للحضور خوالي محمد موده يعني موده ابو سيف، المرحوم علي ابو زيد، المرحوم علي ابو زيد، صدام موده، حسين موده، مصطفى موده، الحضور احلى محمود، خالد ابو وسام، العيون ثاير، احلى حضور الخال يوسف، احلى محمود اخو العريس وعلى الراس الله يحييه بجمعه $100 مردودة مردودة مردودة، يعني بجمع $100 من شويرتان، العيون ثاير العراقي، العمام العمام العمام، يعني خلف محمود التايه، يعني حمزة محمود التايه، جاسم محمود التايه، صالح محمود التايه، خضر محمود التايه، للخوال العيون موده ابو سيف الغالي، الشهيد البطل زيد، الشهيد البطل زيد، الشهيد البطل زيد، هاي من محمود خاص بجمع $200 محروقة، يعني احمد فداي بطل شرطان، احمد فداي، ابو عدي، ابو عدي، مهدي، سعد ابو مهند، سعد ابو مهند، سعد ابو مهند، مهدي، ابو عدي، خاص، يوسف، يوسف، يوسف شورتاني. تحية والف تحية للدباشه ولكل الحضور وللخالات وللعمات، العمات، ولابو سلطان، لابو سلطان، يعني ابو عذاري، وهاي $300 محروقة من محمود لعيون العريس سلطان.